Si parfois tu as du mal à avancer, si tu te sens seul, si tu te sens paumé, quand la nuit s'éternise, que l'obscurité t'oppresse, même désemparé. السلام عليكم، دائما السياحة الجبلية. اليوم عندنا parcours جديد ان شاء الله. نجي على خاطرنا شوية، يعني نتجبلوا كما يقولوا. واليوم نديروا فيها خرجه ان شاء الله، نروحوا على خاطرنا ونبدلوا البلاد. ونشوفوا عمي رشيد، نقولوا ال parcours تاع اليوم كيفاه نديروا. البداية من الشهداء، بورصبع، جنانه مالو، الهلالي، ذراع عبد الرحمن، نخرجوا في بلاد بن تونس. المهم نبداو. هيا السلام عليكم. قول يا الله ده عنك مش بعيد، ما تشيلش هم ولا تشعر بضيق. قول يا الله اهدي لي يا قلبي عشان اتوب، امحي الذنوب واهدي للطريق، نور للطريق، نور للطريق، نور للطريق. ها؟ رحت انا من دومي اللي رحت من هنا. انا ملي بدا الى انا حتى خلاص، حتى سلموا روحهم انا هنايا. راني مجاهد. انا ما نقولش لك، نقولوا الهول. تاعي. يا خويا. خلاص. يبس يبس. في هذا قاعد في حاجة. طلع طرية ها. تاع الموبيل بكري. ها هي انت شدها. طلع عنده سياسي فيش. هذا عندك فيش عندنا. لا كاين المليح. حط الضربايه عندنا. واحد من واحد احسن. اللي حبه قصدكم اللوز. ربح واحد البلاط هنا، الله يبارك. قليل. لا، ما شاء الله، لا غير حلو بنين. ها. ها هاي بزاف كاع. هذا اسمه الجوجيق، هذا حلو. لقينا الطيب تاع الكورونا. الله يبارك فيك. بلاصة روعه، لا غير بلاصة هايلة هنايا، تقدر تفوت la journée كاملة. الوعاء جبدها. الله يبارك. كاش ما كاين هواء ملوث ولا ما كاين حاله كاع نقية هنا. الله يبارك. عمرت البلاط ملاح شاه. هيا هيا طلعوا يا اسماء. انت فيها بالعانق ولا ما تفهم. سلامات. قريت ما الهرب. اطلع اطلع. قريت ما الهرب. هنا ها هاي. انتوا وشفتوا بس كاع ما شفتوا حتى حاجة اللي شفنا لهم. واش شفتوا؟ الخيطة ما قام راسها كاع كيف راح تعود من الطريق. واش شفتوا عبارة؟ شوفوا بوش بغان. تطلع من جهة عبد تطلع من هي تطلع من انا لاش دوك كيف ما فهمناش وين نروحوا. نروحوا من الطريق نخرجوا لهيه كيما الصنوبريه هذيك، نخرجوا فيها على الخشبة، نهودوا الحيطة الحيطة من هي الحيطة الحيطة، نخرجوا في السارج. هذيك شنو الحالة الكحله دي سي محروقين. نخرجوا هما نخرجوا في السارج، كاين واحد العائلة اللي يقولها سارج، نخرجوا ليه في كودية الحضري. وهذيك الطريق ماشية من بعد ما ثم نزيدوها. من هنا نخرجوا في النوادر، نخرجوا تحت في الجرابيس. oui هيا هيا بسم الله هيا. شنو بالله واش بك ها؟ سلامة ناضت. جبتي طاطي. روح. ما تمشي لاباس. انا ما تقبضنيش هذيك، والله راني نمشي في الوطن هذيك. انا رشيد. هذه البلاصة واش يسموها؟ هذه يسموها عين الخشبة. عين الخشبة. هذه هنا كاين عين هنايا. كاين عين هنا. وهذيك العين اللي قلت لنا عليها قبيلة. السريج. السريج، عين السريج يسموها. السريج. دوك نقطعوا هذاك كاين مقطع. لا مقطع. وكيف نديرو؟ كاين ولا ما غلط كيف نديرو؟ نصوتوا ولا لا ما لازم نغامروا شوية. ايوا هاي. شوف ثم حقه ثم فيها الشيء ربطنا. تفتحها وين؟ كانت بيننا هنا. هاي طيب ها. هاي طيب. نجحتيها مليحة. والله ما تغلطتي. لا كي ما تشوفيش روحك روحي. روح هنا. خلاص. جي. لازمنا ما فينا احنا اسمع. ما فينا لازمنا يا اسمع. لا فينا نشوف لا ماتريال. تعرف هو اليوم اللي دار هو الشامبيون طاح في الطيحان. Va vers Allah, il n'est jamais très loin.